حطيت الدجاج وحطيت الآن أحط عليه الزيت وأحط البصل كثير، البصل لأن الكبسة يعني تحتاج بصل كثير هو اللي يطعمها. نقلبهم مع بعض. نحط البهارات معه ونخليه على النار هادية لما تطلع الدجاج مويتها. العصارة حقت الدجاج لازم تطلع علشان طعم في الأكل قبل ما نحط الموية. الآن طلعت العصارة، خليتها تقريبا 5 دقايق أو 8 دقايق، وبنحط عليها الطماطم المعصور. هي عبارة عن صلصة و3 طماطم، صلصة مقشرة، علبة صلصة مقشرة و3 طماطم، وبنحط عليهم الملح والبهار البهار المدقوق، ونخليهم تقريبا ربع ساعة، بعدين نضيف عليهم موية. الآن نشيل الغطاء ونشوف. أيوة ممتاز. الحين نضيف الموية، نضيف الموية الساخنة للدجاج، نخليه تقريبا 5 دقايق ونحط الرز لأن الدجاج يستوي بسرعة. الآن نضيف الرز المنقوع، نقعته ساعة بعد ما غسلته، نقعته في موية باردة وبعدين صفيته. الآن نضيفه للدجاج والطماطم، موية الطماطم، ونحرك. بعدين نبغى نشوف الموية هي مناسبة للرز ولا لا. نحط ملعقة في الوسط، إذا طاحت شوفي شكلها طايحة معناته إن الموية زايدة. شفتوا كيف؟ إذا طاحت معناته إن الموية زايدة، إذا ما طاحت معناته إن الموية مناسبة. الحين نشيل من الموية لأن الموية شكلها زايدة. الآن نشيل من الموية لأن الموية بتصير كثيرة وبيعجن الرز، فنشيل منها ونحطها في المصفاية لأن الرز هنا، ونحركه ونحط الملعقة. نشوف نختبر مرة ثانية، نشوف الملعقة واقفة معناته ان المرق مناسب للرز وما يصير معجن. الآن نحط الفلفل، نغرسه في الرز ويعطيه نكهة ولذاذة، ونغطي عليه نخليه لحد ما ينشف شوي، نقصر عليه. الآن نشوف الكبسة، نشيل الفلفل منها ونغرفها في الصحن، تكون مفلفلة. شفتوا كيف مفلفلة مين معجنة؟